عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى هذا الفيديو لقاكم انتم في احسن الاحوال في اطار تحضيرات عيد الاضحى ان شاء الله. حضرت معكم واحد الغريبة بريستيج واقتصادية وتتخرج اكثر من 100 حبه. بلا ما نطول معكم غنمروا مباشرة لاعطاء المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. اول حاجة غنحتاج باش غنحضر معكم هذه الغريبة اللي تتجي زوينة بزاف واقتصادية، تنحتاج ربعه زبده، اي نوع بغيتو. انا تندير الحيوانية لان ما كايناش شي différence بينها وبين الزبدة الاخرى ال végétale. ربعه زبدة بحرارة المطبخ، دوزتها شوية واخا حنا باقي شوية الحال بارد، دوزتها في ال micro-ondes. وغادي نحتاج هي فيها ربعه ديال السكر، انا درت كاس الا ربع، تنبغيش الحاجة تجي حلوة بزاف، وقبصه ديال الملح. غادي نبدا نخدم السكر مع الزبدة حتى يتمزجوا مزيان. الزبدة راه طايعه في ساعة ولات كريمة مع السكر. غادي نضيف ليها ربعه ديال الزيت النباتي. غادي نبدا نخلط مزيان حتى تدخل هاد الزيت وتندمج مع الزبدة. هذا هو القوام المرغوب فيه. كنضيف شوية ديال الخميره المعجونه والخميره الفورية، وغادي ندير خديت كاس ديال الكوك وحمصته في ال air fryer، غادي نضيفو ليها نفس الشيء كاس تاع جنجلان حتى هو محمص. وغادي نضيف اللوز او كاوكاو cassé اللي عندكم حتى هو كاس محمص، ومعلقة ديال القرفه. غنخلط هاد العناصر كاملة مزيان. شوفوا القوام ديالها. اللوز راه ماشي طحنطو، خليته باش تخرج croquant. صافي غادي ناخذ الدقيق وغادي نبدا نضيف مع خمارة ديال الحلوى من وزن 15 غرام. على فكرة هذا الدقيق راه مغربل. وغادي نضيف الخماره ديال الحلوى. غادي نبقى نضيف على ما هزت ورجع معكم. بعد ما ضفت ليها الدقيق هذا هو القوام ديال الغريبة ديالي. وعلى فكرة هزات كيلو و100 غرام. دابا غادي نعطيها للعجانه تعجنها شوية باش يتمازج ليا، وما العجين ما تيكونش رطب وما تيكونش في نفس الوقت قاصح بزاف. وغادي نجي نشكلها معكم ديالي. من بعد ما شكلته درته في واحد البلاستيك الغذائي باش تيدم اكثر. كناخذ دابا غنبدا نشكل معكم. كناخذ واحد شوية ديال العجين ديال الغريبة. في الاول تنبسطو غير بيدي، السمك ديالها خاص يكون فيه نص سنتيم. خليت هاد القطع غادي نبدا نشكل. شوفوا معايا كي تتكون. غادي نزيد وحده من اجل الاستيعاب اكثر نتوما، وغادي نبدا غادية هكا حتى نكمل الطاوه ونرجع معكم. شكلت الغريبة ديالي. دابا غادي ندخلها للفران. غندير الفران على 180 درجه سخون. غادي ندير الفوق هو الاول، عاد غادي نهبطها لتحت. ديال الغريبة ديالي اللي شكلت معكم من بعد ما كيخرج من الفران، شوفوا كي تيجي رائع. دابا غادي نمشيو ونقدموه ونغربل عليه شوية ديال السكر glacé وشوية ديال القرفه. من بعد ما بردات ليا الغريبة ديالي خليت وحده normale ما درت عليها حتى حاجة، الاخرى دردرت عليها شوية ديال السكر glacé ومن الفوق القرفه، وغادي نشكلها بهذه الطريقة. وتيبقى هذا هو الشكل النهائي ديال الغريبة اللي حضرت معكم. راه تجي هائلة بزاف، حاولوا تجربوها وتردوا عليا الخبار، وما تنسونيش بال partage وتابوناو في القناة لكي يصلكم ما هو جديد على قناتي. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.